السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أحبائي مشاهدي مطبخ هنا كيتشن. النهاردة هنعمل لكم أكلة مش مكلفة وجديدة، وهنعملها بطريقة مميزة. هنعمل إيه؟ هنعمل العدس. طبعا مش شوربة عدس ولا حاجة، لا، احنا هنعمل عدس بطريقة هندية، ومعروف في الهند باسم الدال. يلا نشوف هنعمله ازاي. محتاجة كوبايتين من العدس منقوعين في المية ومتصفيين، كوباية من الكزبرة، 3 معالق أو 4 من الزيت، طماطمة أو 2 مقطعين، وبصلة كبيرة مقطعة. وبحتاج بهارات، كركم، بحتاج توم، لو عندك جنزبيل برضو فريش ممكن تحطي، بحتاج كمون، بحتاج فلفل حار، وبحتاج ملح. طبعا الأكلة دي حارة شوية، لو انتي مش بتحبي الحار خلاص بتستغني عن الفلفل الحار وبتحطي فلفل عادي. يلا نشوف الطريقة. هجيب حلة فيها مية تغلي، وهنزل فيها العدس، وهحط عليها في حتة كزبرة واقعة، وهحط عليها معلقة صغيرة من الكركم، وهسيبها على النار هادية لمتوسطة لمدة 10 دقايق أو ربع ساعة لغاية لما العدس يتهرى تماما. بعد كده هجيب طاسة تانية وابتدي أعمل التخديعة بتاعة العدس. هبتدي أحط زيت وأحط فوقيه، أنزل بيه على الزيت بالبصلة، وأحط عليها الكمون والكركم والفلفل الحار، وابتدي أقلب لغاية لما البصل ياخد لون ذهبي. طريقة سهلة جدا وهتلاقيها جميلة جدا في الآخر. بعد كده بجيب فصين الثوم واحطهم في النص. انا دايما بحط في النص ليه؟ عشان الثوم يوصل الطاسة ويتشمع. وبعد كده بقلب الثوم كله واقلبه مع الخليط اللي عندي. نفس الحكاية هوسع واحط الطماطم واسيبها تتشمع شوية، وبعدين هقلبها تاني مع الخليط. ده بيخلي الحاجة تاخد من بعضها وتشرب من بعضها. هحط معلقة كبيرة من الكزبرة الخضراء، ولو عندك كزبرة ناشفة حطي برضو مفيش مشكلة، وهسيبهم برضو ياخدوا مع بعض ويتشمعوا مع بعض كده. ده الشكل اللي انا عايزاه. هبتدي بقى اضيف عليه العدس. ده شكل العدس بعد ما اتسلق واتهرى زي ما انت شايفة كده. هنزل بيه على الخليط كله وابتدي اقلب. خدي بالك انا لغاية دلوقتي ما حطيتش الملح. في الوقت ده بقى ممكن اضيف الملح. وده شكل الدال لما بيخلص. العدس هنا الاكلة دي اسمها الدال، بيقولوا عليه الدال الذهبي عشان لونه ذهبي. بصي انا خدت نص الدال وضربته في الخلاط وحطيته على الكمية اللي عندي، مش كله ضربته، ضربة خفيفة كده علشان يبقى فيه صوص وانتي بتاكليه او تغمسيه. ده السندوتشات عيش انا عملنا سندوتشات من الدال، او انه بيتاكل مع العيش دوت عيش الصاج، او بتاكليه مع رز. طعمه رائع وخطير وهيعجبك جدا وهياخدك في حتة تانية. طعمه جامد بس زي ما بيقول. وبالهنا والشفا، وشكرا ليكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.